عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ رجعت معكم بواحد الفيديو جديد. هذا الفيديو بغيت نلقاكم بخير وعلى خير في احسن الاحوال نتوما ووليداتكم وعائلاتكم. بالنسبة لهذا الفيديو بغيت نوريكم الدوار ديالنا باش تشوفوه، باش تعرفوا الدوار اللي ساكنين فيه. هذه دارنا، هي هذه الدار الوالد ديالي، هي هذه الباب، هذيك راه بنتي. المهم دابا غادي نزيدو. هذا واحد البيت مبني حدانا، هذه الدار ديال الجيران، ها هي الباب ديالها حتى هما. هانتوما شفتوا كي دايرة. ها غادي ندورو. هذيك راه اختي. هذا الدوار هو هذا. هذه السقاية ديال الماء الحمد لله. السقاية ديال الماء هي هذه، هانتوما شفتوا كي دايرة السقاية ديال الماء، ما بقاش فيها الماء. مع دابا الحال سخون بزاف، تحيد الماء. هذه الدار ديال الجيران حتى هي حدانا، هذه الدار ديال الجيران، هي هذه الدوار ديالنا هو هذا. حنا غنطلعو غنوريكم الدوار كامل. غادي دابا حنايا هاد ال vlog غنديروه لكم في الدوار، وكاين واحد ال vlog اخر غنديروه لكم في الغابة. دابا غنساليو هذا غنديرو لكم واحد في الغابة. المهم هو هذا الدوار. الدار ديال خالد الوالدة، هانتوما شفتوها كي دايرة، الدار عنده زوينة تبارك الله. المهم خوتي وخواتاتي، هذه العين عندنا في وسط الدوار، هانتوما شفتوها كي دايرة. واخا دابا فيها الماء قليل، ملي كيكون العام زين راه كيكون الشتا موجودة، كيكون الماء مجهد. دابا هذا العام قليل حيت ما نزلتش الشتا بزاف. الله يحضر البركة. هادشي اللي كاين، الله يحضر البركة في كلشي. نشريها في الماء هانتوما. المهم كيوردوا بها البهائم، يسقيو، كيشربوا منا، يوصلوا منا المواعين وكلشي. هو هذا الدوار ديالنا. هادي ديال الجمعية. شنو هي هادي؟ هادي ديال الجمعية، مازال ما خدموش فيها، ما عرفناش شنو غيديروا فيها. المهم بانينها للجمعية، هي اللي بانياها. دايرين داك الجريدة حدا الباب. هذه دار خالي، هذه خالد الوالدة ومرت خويا، هذه هي دارهم. ها هو بوشتا صاحب الوالد، الروح الروح، هابط كينقل الطوبيه ديال السيما كيبني. ها هو، مرحبا به، الف مرحبا، شكرا. صاحبك الجنة ان شاء الله. شكرا. الله يعاونك وشتا. لا خدتك وشتا. مازالين طالعين في الدوار حنايا، مازالين طالعين في الدوار. ان الجمعية جات الفوق لتحت، هذه يلاه بناوها ما عرفناش غيديروا فيها. وهذه هي الجمعية. حنا دابا كنوريكم الحيط من التحت، ما طلعناش من الفوق باش نوريكم. هانتوما الطوموبيل واصلين حتى لوسط الدوار، هاي الشامطي لوسط الدوار. الحمد لله هذاك الشيء باش زينا بلادنا. ها الطوموبيلات في وسط الدوار حابسين. الشانطي واخا باقي ما داروا ليه الكودرون، حنا مازال ما وصلناش لبلاصه الكودرون. هاد الكدرون راه في وسط الدوار. هانتوما كدرون علاش باش دوزو ال chantier للجمعية. ها الكدرون، ها الطوموبيله محبوسة حدا الجمعية. وهذا هو الدوار ديالنا. هذه الجردة ديال المالين الدار اللي الفوق. هذا تا هو دوار كيطلعوا ليه من هنايا. هذا الى ال château ديال الماء. هذا ال château ديال الماء اللي كيلوح الدوار. ساعة ما بقاش كاع ناشف، البير اللي كان كيخوي فيه ناشف. انتم الدوار باقي غادي، الدوار اللي كنا فيه ولاد موسى. دابا غندخلوا لدوار المرابطين. وهذا الدوار ديالنا فيه 3 ديال الدواور. هذا الصوت ديال واحد اللي كيقولوا له طياب العنب، هو اللي كيدير بحال هكا. حيت دابا كاين الزيتون هنا بزاف. الزيتون هو كيكون هو اكثر كيجلس كيكون في الزيتون لاصق بزاف، كيبقى يدير هذا الصوت. كاينين الدير هنا مسكين ماليهم شي مات وشي رحل المدينة رايبينها. بحال هادي حتى هي مسكينه مولاها رحل المدينة ما بقاش بابت الدار. هذه حتى هي ماليها في المدينة. هذه ماليها شكون هما؟ عمامه ديال الوالدة، عمه ديال الوالدة. دابا ولادو حتى هما في المدينة طلقوا منها، ما بقاوش كاع سامحين فيها. هانتوما كل واحد بنا دارو هنايا، خلو هذه سامحين فيها مسكينه. ها الدوار ديالنا هو هذاك. هانتوما شفتوا ها دار جدي بات الوالدة الله يرحمه مسكين، هو جده الله يدخل عليهم الرحمة والمغفرة في هذا النهار. جدودي بجوج وجداتي بجوج الله يدخل عليهم الرحمة والمغفرة. كنتمناوهم يكونوا ان شاء الله في الجنة. هذه دار بات الوالدة كاينه فيها غير خالتي، ما كاين فيها حتى واحد دابا. هو واحد خالي حتى هو راه كيدير دارو، غتبقى فيها خالتي. ايوا نتمناهم الله تعالى يرحمهم ويدخل عليهم الرحمة. ان هذا الدوار الوالدة سميتو دوار المرابطين، وحنا با في الدوار اولاد موسى. هانتوما الديور في وسط الهندية. الدوار كيقولوا ليه المعرمده. هانتوما فين ساكنين، غير تحت الحجر. منظر هائل. شوف على منظر، شوف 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 منظر رائع. الدواور كيقولوا لهم الدوار المنعه، الدواور ديال المنعه. وهذوك الفوق تيزغوان اللي جاو على راس الجبل. شوف الدوار المعرمده هو هذاك، حتى هو كتسمى دوار واحد. حنايا دوار بوكناله مقسوم على 3، كاين دوار ولاد موسى، دوار المعرمده، دوار المرابطين. حنا دابا في دوار المرابطين. دابا اختي كي دايرة مع الصحة بخير، الله يحفظك الله يساعدك. كي دايرة اختك شوية الوالدة؟ الحمد لله اختي، الله يشافي الله يشافي ويعافي من عنده. هذاك لوطيل راه فينا هو كتشوفوا فيه. المهم الدنيا زوينة، اللي بغى يجي مدينة تاونات يقولها ليا ونجيبو يتسارى مع راساتو، واكل شارب ساكن حتى النهار اللي يمشي بحالاتو. مرحبا بكم والف مرحبا. المهم دابا حنا ورينا لكم غير الدواوار، ورينا لكم الدوار منين طلعنا ومنين جينا، وان شاء الله باش نساليو هذا الفيديو وغنبداو معكم الفيديو ديال الغابة ان شاء الله. الفيديو ديال الغابة غيكون زوين تبارك الله، غيكون غزال ان شاء الله، حيت غنطلعو نديرو كاكروت في الغابة. الغابة راه هي هذيك، ولكن حنا ما غنطلعوش لهذيك، غنمشيو لوحده اخرى بعاد منها هي. شوف هاد الديور شحال زوينين هنايا، بحال الشغل ديال تركيا، كل واحد داير jardin حدا دارو، زيتون، شجر، ليمون، اي حاجة، كلها تبارك الله، كلهم الديور زوينين هنا. دابا غندخلوا لواحد الدار ديال الناس من الفاميله، غتشوفوهم معنا حتى هما، غتشوفوا غير الدار، ما غاديش نبينهم هما الا ما يبغوش يتصوروا. حنا جايين عندهم باش نطلعوا للغابه مجموعين، وبغينا نشاركوا معكم هاد ال vlog. هانتوما الهندية حدا الديور، ها شكون ياكل كي هنديه، ما كيديوهاش فيها هنايا، هانتوما شفتوها موجودة، ما كيديوهاش فيها. الناس شبعانه خير خير هنايا، يعني يتسوقوا ليها. ها هي هذه الدار ديال الناس اللي جايين عندي، سي الطريق اللي هابطين منا، حنا مازال عندنا شوية الطريق مسرحه وهما مساكين معذبين شوية هنا. ايوا الحمد لله، هذا هو ال vlog ديالنا ديال اليوم. المهم الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا like و abonner وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وان شاء الله ديما الجديد اخوتي. مرحبا بكم والف مرحبا، وشكرا لكم على المتابعة ديالكم ليا.